السلام عليكم، شلونكم عيوني؟ شخباركم؟ هاي شوفرليت افيو 2013. بداية الشتاء ومن يبرد الجو هواي سيارات اوبترا وافيو تجينا للورشة. يشتكي اصحابه يقولون السيارة تتأخر بالتشغيل الصبح بس، باقي النهار الوضع طبيعي. ومثل ما شفتوا بداية الفيديو شلون هاي السيارة الصبح تأخرت يلا اشتغلت. بهذا الفيديو راح اشرح لكم اهم الاسباب اللي تخلي اغلب السيارات تتأخر بالتشغيل الصبح، لكن على وجه الخصوص سيارات الافيو والاوبترا. هواي اسباب تخلي سيارات الافيو والاوبترا تتاخر بالتشغيل الصبح. طبعا هذا الكلام يشمل اغلب السيارات. ليش تتاخر بالتشغيل بالصباح الباكر مثل ما يقولون؟ عندك سيارات الافيو والاوبترا، اهم عطل وسبب رئيسي لتاخر التشغيل بالصباح الباكر بالاجواء البارده هو الاموبلايزر. شنو الاموبلايزر؟ يعني نظام الحمايه بالسياره، بالعاميه يعني السياره ما تشتغل اذا مو المفتاح مالها او السويتش مالها. شلون اعرف اني كمستخدم للسياره، مو كفني، كمستخدم للسياره شلون اعرف انه الخلل بالاموبلايزر؟ بسيارات الافيو الانديكيتر او العلامه اللي تبين لك انه الاموبلايزر يشتغل وطبيعي هو تجي الساعه، شارحينها اكثر من فيديو. هاي الساعه بالافيو هنا بالركن او بالزاويه مال الساعه اكو جلوب برتقالي اللي هو اموبلايزر انديكيتر، العلامه مال الاموبلايزر. هذا من تفتح سويتش لازم ما تلقيه مشعول. اذا لقيته مشتغل دائمي او يرمش معناه هنا اكو مشكله او خلل بالاموبلايزر، هنا مستحيل راح تشتغل السياره. وغالبا تشوف انت اصحاب سيارات الافيو والاوبترا يقول انا الصبح احمل السويتش يعني اسخله شويه بعدها تشتغل السياره وتصير طبيعيه. اصلاح خلل الاموبلايزر مو يمك انت كمستخدم، انت لازم تشغل السياره باي طريقه، لكن اصلاح الخلل يكون يم الفني. مرات جماعه شو يسوي؟ يجيب هذا السويتش وهاي الحبايه الحمراء اذا تشوفها، الشريحه او الشيب هذا، يحميه بالنار شويه او باي شيء يسخنه تسخين بسيط، يجي يشغل طبيعي، يخلي المفتاح ويشغل تشتغل السياره ماكو اي مشكله، وراح ينطفي الجلوب الموجود بالساعه. طبعا هذا بالنسبه لسيارات الافيو. الاوبترا لا، الانديكيتر يصير قريب على القفل، هاي العتله مال القفل تلقي جلوب هنا لونه تقريبا احمر، اذا مشتغل يعني السياره ما متعرفه على السويتش مالها. هنا ينتهي حدك انت كمستخدم للسياره. شو تسوي؟ يا اما تجدد الشريحه هاي، تجددها وتعيد برمجتها، او تلغي التعرف على كود التشغيل. شلون نلغيه؟ طبعا هذا المبرمج انت مو يمك هاي القضيه، تاخذ العقل يلغي طلب شفره المفتاح، يلغيها من العقل، تصير السياره تشتغل طبيعي بدون اي تاخير. هسه يجي واحد يقول بعد ماكو نظام حمايه اي سويتش يشغلها. لا، مو اي سويتش يشغلها، لازم المفتاح مالها اللي يدخل بالجوزه، مو كل مفتاح يدخل بالجوزه مالتها. اذا الجوزه مسوفه وتعبانه اكيد يشغلها حتى خاشوقه مال اكل، لكن هذا حتى تتغلب على مشكله الاموبلايزر. ليش يصير هذا الشيء بسيارات الشوفرليت وافيو؟ سيارات صناعه مالتها على الماشي، فلذلك تكون دائما تعاني مشاكل بالاموبلايزر. هسه مرات بالشريحه ومرات لا، هو بنفسه جهاز الاموبلايزر اللي ياخذ الشفره ويتواصل ويا العقل تلقيه هنا جوا، مرات هو نفسه تخرب المكثفات الموجوده به. تلقي جماعه مرات يحمي الاموبلايزر نفسه ما يحمي السويتش او تشتغل السياره طبيعي. مشاكل بالصناعه اصلا بالاوبترا والافيو، بعض السيارات او اغلبها ما راح تلقي هاي المشكله مال الاموبلايزر. هذا السبب الاول بسيارات شوفرليت افيو واوبترا. زين، شنو الاسباب الثانيه؟ الاسباب الثانيه انت تقدر تعالجها كمستخدم. شلون يعني؟ اذا عندك او بي دي وتقدر تفحص، تجي اول شيء الصبح تربط جهاز الاو بي دي هذا البسيط وتقرا
حساس حرارة ماء المحرك اللي نسميه الجوزة الصباحية. تشوف شنو الصبح يقرأ بالسالب لو لا يقرأ بالموجب. إذا لقيت، شوف هسه احنا طلعنا لازم نرجع للبداية حتى تقرأ الجوزة الصباحية. هنا تدخل على الجوزة الصباحية أو الانجن كولن تمبرتشر سنسر. هسه واحد يقول شنو هذا ربطه بالموضوع؟ هنا جاي يقرأ 19 هو مقارب لدرجة حرارة الجو. شنو اللي يصير إذا كان يقرأ بالسالب؟ يعني يقرأ مثلا -2 -3 أو -20 مثلا -30 -50. هنا تكون مشكلة بالجوزة الصباحية. طبعا إذا يقرأ بالسالب هواي بداية تشغيل المحرك باعتبار بارد الكمبيوتر راح يغير بنسب حقن البنزين، يصير البنزين شوية أكثر. نقول السيارة شلون راح تغرق، أو كانت الجوزة الصباحية أصلا عاطلة ما تقرأ راح تغرق. كمستخدم إذا عندك OBD راح تكتشف الخلل هذا الصبح فقط. إذا فني لازم تبيت السيارة يمك بالورشة، ما تقدر انه تقول صاحب السيارة انه الجوزة الصباحية عاطلة وروح بدلها. لا، الصبح تقرأ. إذا كانت قراءة طبيعية ونفس الجو ماكو مشكلة، هنا يكون الخلل مو بيها. طبعا راح تشوفون هواي أسباب. أنت أخذ الأسباب هاي تباعا وحاول تتأكد من يمها أو من عندها. هسه هنا أنت لقيت الجوزة الصباحية تمام والإيموبلايزر ما بيه مشكلة، تتوجه وراها للمحرك. خلي أشوفك الأسباب. نجي للمحرك. هنا بالمحرك ايضا هواي اسباب. انت دائما قبل بداية الشتاء وبرودة الجو لازم تسوي صيانة كاملة، اللي هي تنظيف البخاخات. تتأكد من يمهن انه ما يقطر بخاخ، ما يسرب بخاخ. الكويل مال الشرارة مالته ممتازة. الروس مال الوايرات تمام. البلكات تمام. صيانة شتوية حتى تقطع الشك باليقين وتكون انت على بينة انه المحرك جاهز. هاي السيارات القديمة بيها IC، ما بيها ثروتل او اكتويتر كهربائي. هاي تشتغل بالسيم، مو مثل السيارات الحديثة اللي هي درايف باي واير يعني بالأسلاك. أيضا تتأكد من سلامة TBS زائدا IC. اتأكدت من كل شيء، بخاخات، بلكات، كويل، IC، والموضوع تمام. مثل ما قلت لك انه تتأكد من شغلة الإيموبلايزر، وأيضا من البارد مال السيارة، الحار مال السيارة. إضافة إلى أنه حساس الكرونيك ضروري تتأكد من الحساس نفسه ومن الفيشة ومن التوصيلات مالته. وبما أنه هاي السيارات موديلات 10 11 12 13 تقادمت، صارت الضفيرة مالتها تعبت. وأغلب الناس ما تعرف أنه الأسلاك اللي تشيل أو تودي 5 فولت تقادمت، المقاومة مالتها صارت أعلى، راح تأثر حتى بال5 فولت الخاصة بحساس مثلا TBS أو الماب سنسر. لأن كل هاي الأشياء تسبب أيضا تأخير بالتشغيل، خربطة بالسيارة. لذلك أنه لازم أنت تعزل الضفيرة، تتأكد من الوايرات، تحاول تجدد الضفيرة مال السيارة. أغلب خربطة سيارات الأوبترا والأفيو هي الضفيرة بسبب التقادم والحماوة العالية، الوايرات تعبت. لذلك راح تشوف هواي مشاكل خصوصا بالسيارات الأوتوماتيك. احنا موضوعنا أسباب تأخر تشغيل المحرك بالجو البارد الصبح. تجي النوب الشيء مهم جدا اللي هو ولف الراجع. شنو وظيفة ولف الراجع وشي يسوي؟ طبعا احنا نسميه ولف الراجع، هو صمام تنظيم ضغط الوقود، يسموه بالإنجليزية Fuel Pressure Regulator. هذا الصمام يعتبر الجندي المجهول، مهم جدا. وظيفته تتمثل انه يحافظ على ضغط البنزين اللي يروح للبخاخات. يعني شلون؟ شايف انت بالاعلانات يقول يابا تعال عندي هذا الفيت بام 9 بار، هذا عندي الفيت بام او الفيول بام 8 بار. ولف الراجع او صمام منظم الوقود ما راح يخلي البنزين يروح للبخاخات 9 بار او 8 بار او 7 بار.
يعني كليفل بكل السيارات تقريبا ما عدا الجي دي اي، احكي على الحقن العادي 3.5 بار، يعني تقريبا 55 بي اس اي اللي يعرفون بوحدات الضغط. هذا يكون مثالي، لا ضغط زايد بحيث البخاخ يغرق وتدخن السيارة اسود، ولا ضغط اقل بحيث انه الفيول بومب يظل يشتغل ويدفع والسيارة ميتة او تعبانة. احنا نريد نعرف وظيفة هذا الولف او الصمام بتأخر تشغيل محرك الصبح. مثل ما تعرفون هو يعتبر جزء ميكانيكي وبأجزاء داخلية، هاي تتأثر برودة الجو. احيانا تجي انت تفحص السيارة بالجو العادي تشوف الولف مال الراجع طبيعي وما يسرب، لكن الصبح يشتكي صاحب السيارة يقول يابا انا الصبح ما تشتغل. تجي تتبع كل الاسباب وتبحث بها تلقيها تمام. ايضا تفحص الصمام الراجع عن طريق ساعة الضغط وتشوف انه السيارة ما تفرغ الانابيب مال البنزين. شنو يعني؟ يعني السيارة لازم تكون انابيب البنزين مضغوطة حتى من تجي الشغل ما تنتظر البنزين يجي من العبوة يروح للبخاخات، لازم مباشرة الشغل يكون الضغط موجود. لكن اذا كانت هناك مشكلة بصمام الراجع او ولف الراجع راح يصير تسريب، وبالتالي نقول على السيارة توشل، راح تتأخر. ليش مرات انت تفتح سويتش مرة مرتين حتى تشتغل؟ لازم يكون الضغط موجود. هنا لازم تتأكد من صمام الراجع انه ما يشتغل الصبح، يا اما تبدله يا اما تفحص الصبح. اذا وشل شنو اللي يصير التأخير بالتشغيل. واكو شغلة ثانية، مرات انت تجي الصبح تفحص صمام الراجع تلقيه مثلا مخلي 10 بي اس اي او 1 بار باقي او اقل من 1 بار بالانابيب. ايضا هذا اخوان راح يسبب تأخير التشغيل الصبح. ليش؟ لانه اخوان البخاخ يراد لضغط في سبيل يكون الحقن على شكل رذاذ. اذا البخاخ الضغط قليل راح ينقط بالبستم او بغرفة الاحتراق. التنقيط ما راح يشتغل باعتبار الجو بارد والشرارة تكون يعني فائدتها اقل مما انه تكون غرفة الاحتراق حامية حتى تساعد على سرعة الاشتعال الوقود، وخصوصا اذا كانت نوعية الوقود رديئة. يعني لازم البخاخ يريد الضغط حتى يكون الحقن على شكل رذاذ مو على شكل تقطير. هذا وظيفة ولف الراجع او صمام الراجع. سابقا بالسيارات القديمة كانوا يخلوه على المسطرة ويرجع البنزين ببور ثاني ويصير انبوبين، واحد دافع وواحد راجع. فكروا الغرب وقالوا للعرب راح نسوي لكم الولف الراجع داخل العبوة حتى نتخلص من الانابيب الزايدة ومن التوصيلات اللي ما لها داعي. فصار بالداخل نفس العبوة، مجرد انه يزيد الضغط او يكون الفيول بومب 8 بار 9 بار هو راح ينظم الى 3.5 بار، بالتالي تمشي الحياة بصورة طبيعية وسعيدة. هذا السبب ايضا يعتبر رئيسي ومهم جدا بسيارات الاوبترا والافيو. بحثت كل الاسباب انت بصيانة كاملة، البخاخات ماكو مشكلة بالفيول بريشر ريجليتر اللي هو هذا صمام ولف الراجع، الشفرة مال الاموبلايزر مثل ما قلت لكم ما بيها شيء، كل شيء تمام، لكن السيارة تأخر بالتشغيل. هنا توصل للمشاكل الميكانيكية واللي تتمثل انه قد يكون مكان الولفات متسخ، يعني ما يكون هنالك احكام الصبح داخل غرفة الاحتراق، ايضا يسبب هذا تأخير بالتشغيل وهذا مو شغلك. ثاني شيء تتأكد من سنتر المحرك. السيارات القديمة كان السنتر على القايش المطاطي هذا العادي، حاليا السيارات صار كلها زنجيل. غالبا ديك السيارات اذا تآكل القايش او تأخرت عليه ربما يطفر سن واحد او سنين، وهذا يسبب ايضا التأخير بالتشغيل الصبح لانه الولفات ما تحكم 100%. يعني هاي اسباب ميكانيكية مو يمك انت، يم الفيتر اذا انتفت كل الاسباب. اذا انت يعني كملت كل شيء، قد يكون الكاور بمشكلة وقد يكون الغازجيت بمشكلة وقد يكون وضع المحرك اكو مشكلة ثانية تسبب، او يكون الانضغاط مو صحيح داخل المحرك. تقريبا
هاي كل أسباب تأخير التشغيل بسيارات الأوبترا والأفيو، وهذا الكلام مثل ما قلت لكم يشمل سيارات أخرى أيضا. يمكن نسيت نقطة أو نقطتين أنتم ذكروني وكتبوها بالتعليقات حتى يستفيد الجميع ويشهد الله ورسوله. هذه الفيديوهات لا لغرض الدعاية ولا لغرض أي شيء، فقط لإعطاء رؤوس أقلام للناس اللي عندها هاي السيارات حتى تقدر تصلح الخلل ولو بالقدر الممكن. طبعا هاي السيارة طلع بها ولف الراجع يسرب، خلينا على ساعة الضغط وشارح هذا بالفيديو، ما يحتاج أكرر لأن الفيديو صار طويل وعلى موضوع بسيط. مجرد استبدلنا ولف الراجع وسعره جدا بسيط، شديناه والأمور طبيعية إن شاء الله. طبعا الفيديو سجلته أنا قبل كم يوم، وصاحب السيارة اتصل بي قال الوضع طبيعي والسيارة تشتغل الصبح وما بيها أي مشكلة. اخوان انا اعتذر جدا انه الفيديوهات تطول، يلا انزل فيديو لان الله شاهد مشاغل الحياة كثيرة ووقت الفراغ تقريبا صفر، بس ان شاء الله اقدر انزل لكم بعض المواضيع اللي تفيدكم. ومثل ما قلت لكم غايتنا مو الاعلان، غايتنا يستفيد اكبر عدد ممكن ونحاول نبسط المعلومة الابسط حد. كان هذا كل شيء بالفيديو، اي شيء تحتاجوه اكتبوا لي بالتعليقات وان شاء الله اجاوبكم اول باول، لان انا ما اخلي تعليق ما اجاوبه، حتى لو كانت الفيديوهات قديمه مثلا قبل سنتين او 3 سنوات اجاوبها. اسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا واياكم ويرحمنا بالدنيا ويجزينا الجنه بالاخره. لا تنسوني والدي من الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.